السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنكمل هنا في مادة الأسس. هنشرح هنا درس 1.3 ولكن كتابي الملون أحلى من الكتاب التاني، فعشان كده إن شاء الله هنكمل شرح هنا. بداية كده مادة الرياضيات المتقطعة، في بدايتها بنبدأ ندرس حاجة اسمها propositional equivalences. يعني ايه propositional equivalences؟ بيكون عندي عبارتين متكافئتين. يبقى أول درس عندي هنبدأ نتكلم فيه العبارات المتكافئة. يعني ايه متكافئة؟ يعني كفة الميزان هنا بتساوي كفة الميزان هنا. فده اللي هنبدأ ان احنا هندرسه بطريقتين، يا اما بالتروث تيبل او عن طريق القوانين. التروث تيبل سهلة جدا ودرسناها قبل كده. القوانين برضو سهلة لو انت فهمتها وبدأت ان انت تطبق بإيدك. اهم حاجة تطبق وتبدأ تحل بإيدك. طيب بداية، عارفة ان انتوا طبعا مش فاكرين الجداول خالص، فهحطلك هنا سمري للقوانين. كان عندنا شوية قوانين درسناها في أسس الرياضيات، فهنبدأ نكمل عليها هنا. أول حاجة خدنا النيجيشن اللي هو النفي كنا بناخد فيه ايه؟ أول حاجة كان رمزه هو الرمز ده شرطة وكده، خلاص. طيب كان الترو بتصير فولس والفولس بتصير ترو، ده كان شكل النفي. طيب تاني حاجة كان عندنا conjunction. ايه conjunction؟ اللي هو كلمة and، الاند، خلاص. كانت ايه؟ كانت الدكتور الشرير. لو انت فاكر معايا الاند هي الدكتور الشرير، لازم تعمل الواجبين، الواجب الاول والواجب التاني عشان الدكتور يعطيك true. فtrue false تعطي false، false true تعطي false، مجرد ظهور الفولس تعطي false. طيب بعد كده كان عندنا الديسجونكشن. ايه الديسجونكشن؟ اللي هي الاور، اللي هي الدكتور الطيب، الدكتور اللي بيضحك. هنا بتعطي true في حالة وجود كلمة true، يعني مجرد ظهور true بتعطي true. هنا true تعطي true false تعطي true، false true تعطي true، false تعطي false. مجرد ما انت تعمل اي واجب من الواجبين الدكتور بيعطيك على طول الدرجة كاملة ويعطيك true. ده كان مين؟ ده الديسجونكشن اللي هي الأور. بعد كده درسنا حاجة اسمها exclusive or، كان رمزها دايرة وجواها علامة الجمع. دي كانت ايه؟ كانت بتحب ايه؟ كانت بتحب الاختلاف. يبقى بتقول انا مختلفة، انا مش بحب حد يكون شبهي. يعني لو الاتنين مختلفين true و false تعطي true، false true تعطي true. طب لو هو متشابهين، لو جملتين شبه بعض سواء الاتنين true او الاتنين false، على طول بتعطي false لانها بتحب الاختلاف. اسمها ايه؟ اسمها exclusive or. طب بعد كده اخدنا الكونديشنال. ايه هي الكونديشنال؟ كان رمزها كده سهم رايح. طيب دي كانت ايه؟ كانت قاعدة كانت قاعدة تف. ايه قاعدة تف ده؟ ان هي دايما بتعطي true الا في حالة واحدة بس، لو الاولى true والتانية false. اهي TF يعني تف، خلاص. الحالة دي الوحيدة اللي بتعطي فيها false، الباقي كله true. طيب بعد كده الباي كونديشنال، وكنت بسميها العدل. ليه كنت بسميها العدل؟ لان بتعطي true في حالة ان الاتنين متشابهين، يعني true false. لو اتنين نجحوا او الاتنين فشلوا بتعطي true، فدي كنت بسميها العدل. فده كان ملخص كل القوانين اللي احنا درسناها قبل كده، واللي طبعا هنا مش موجودة مرة تانية، فانا حبيت ان انا افكرك بيها الاول. طيب ايه المقرر علينا بقى اللي احنا هندرسه وموجود معانا في الدرس ده؟ هتبدأ تشوف انواع الجمل، الكومباوند propositions. عندك اول نوع التوتولوجي. التوتولوجي يعني بعد ما اعمل التروث تيبل او بعد ما اعمل الجدول تكون كل الجدول true. طيب العكس بقى، ايه العكس؟ اللي هو contradiction، ولازم تحفظ الكلمتين. tautology true، contradiction false. tautology فيها حرف التي، اذا كل الاجابات true. هنا الكونترادكشن بتكون كلها false. طب لو جدول بعد ما خلصت الجدول وطلع لي true false وحاجات كلها يعني مختلفين، في الحالة دي بنسميها contingency. ولكن مش دي الأهم. أهم حاجة تحفظ لي كلمة tautology وتحفظ لي كلمة contradiction. هنا عندنا مثال، أول مثال خلاص عايز يبين لك معنى التوتولوجي والكونترادكشن. التوتولوجي هنا عندك جدولين، البي ونفي البي، بي ونفي البي. طيب البي بتاخد احتمالين، اللي هو true او false، هما دول الاحتمالين اللي عندي، مفيش حاجة تانية. طيب وهنا نفي البي هنفيها الترو تصير false والفولس هتصير true. طيب جميل. هنا هعمل لهم ايه؟ هعمل لهم اور. قلنا ده الدكتور الطيب، هعمل لهم اور. الدكتور الطيب مجرد ظهور true بيعطي true،
هنا true اهي، خلاص وانا مغمض كده هحط true. هنا عندي true من غير ما اكمل اصلا، يبقى هيصير عندي هنا true. طب بما ان الجدول كله الاجابة النهائية كلها true، يبقى دي بنقول عليها ايه؟ بنقول عليها ان هي tautology. طيب جميل. بعد كده لو انا عملت لهم and بقى، خدت البي ونفي البي عملت لهم and، قلنا الاند هو الدكتور الشرير. false و true، true false تعطي false، طب false و true تعطي برضو false. بما ان الجدول كله false فدي بنسميها ايه؟ بنسميها الكونتراديكت. طيب هنا بقى هنتكلم على اللوجيكال equivalence. امتى يكون عندي حاجتين بيساووا بعض او متكافئين؟ لو انا سويت الجدول وظهر لي الجزئين بتوعي او الجدولين او العمودين اللي عندي متساويين، فيهم نفس الحاجات بالظبط، متشابهين، فالحالة دي بنسميها ايه؟ logical equivalence. بعد كده هنا عايزين نفكرك بقاعدة مورجان او الدي مورجانز لو، اللي هو قانون مورجان. طب ايه قانون مورجان ده؟ قانون مورجان بيقولك ان انت بيكون عندك قوس وقبل القوس في نفي، فببدأ اوزع النفي. ايه القاعدة؟ وزع غير، وزع بعدين غير. يعني ايه وزع غير؟ يعني وزع النفي وغير العلامة اللي في النص. الاند بتتحول لأور والأور بتتحول لأند اهي. يبقى هنا عندي نفي اهو بره، وهنا عندي في النص عندي علامة الاند، فانا هوزع، يبقى النفي هيجي مع البي وبعدين هغير الاند اخليها اور، والنفي هتيجي مع الكيو. نفس الكلام هنا عندي نفي اهو وعندي بي اور كيو، فهنعمل ايه؟ وزع غير. يبقى هنا نفي البي، الاور هتتحول لاند، نفي مين؟ نفي كيو. يبقى هي دي قاعدة مورجان. طيب يلا بينا نشوف كده اول مثال عندنا. بيقول لي show that يعني وضح او اثبت ان نفي P or Q and نفي B and نفي Q are logically equivalents. وضح ان دول متكافئين. وهنا في الاختبار هو هيوضح لك الطريقة. يا ترى استخدم الجدول ولا هستخدم القوانين؟ فاحنا هنعتبر هنا طبعا هو طالب مني باستخدام التروث تيبل، هيقولك كده في الاختبار using التروث تيبل. طيب هنبدأ نحل الجزء ده الاول وبعدين احل الجزء التاني. خلاص، وبعد ما اشوف الجدول، بعد ما احل الجدول لازم العمودين يكونوا متساويين. طيب هبدأ كده بسم الله. مثلا هنبدأ بالجزء ده. طيب بنحل مين؟ بحل اللي داخل الاقواس الاول. مين اللي داخل القوس؟ P or Q، P or Q. طيب انت عندك كم حدث؟ عندي 2 صح؟ يبقى هنا P و Q. يبقى بكتب كده true false false، بعدين true false طبعا متعودين عليها من أسس الرياضيات حفظناها خلاص. طيب جميل. هنا هعمل ايه؟ هعمل or. مين الأور؟ هو الدكتور الطيب. مجرد ظهور true بيعطي true، يعني هنا true تعطي على طول ايه؟ هتعطيك true. طيب هنا مظاهرة true يبقى true، وهنا برضو ظهر true يبقى عندي 2 true، والأخيرة false وfalse طبعا هيعطيك false. طيب هلاحظ ايه؟ انا كده حليت الجزء ده بس، باقي ركز ركز ركز، اوعى تنسى قبلها نفي. يبقى انا هحل النفي ده. خلاص يعني ايه؟ يعني هتروح لاخر عمود انت حليته هتنفيه. يعني ايه هتنفيه؟ يعني true false، لا هتصير false true. كل واحدة هتقلبها لمعكوسها. طيب كده انا خلاص خلصت حليت الجزء ده. هروح للجزء التاني خلاص اللي هو عايزه ان هما يكونوا متكافئين. هلاقي عندي هنا ان انا عندي نفي P and نفي Q. نفي P وحدها ونفي Q لوحدها، فانت لازم تعمل نفس الكلام. اول حاجة توجد نفي ال P وتوجد نفي Q وحدهم. خلاص، فانت ركز هتشتغل على انهي عمود. والله بصي انا هشتغل على العمود ده والعمود ده هنفيهم. true false هتصير ايه؟ false true. كده انا نفيت هذا العمود. بعدين هاخد العمود اللي بعده اللي هو نفي Q، هاخد ده انفيه true false هنفيه. هتصير ايه؟ false true. كده انا نفيته. هنا في النص قالك اعمل لهم ايه؟ اعمل لهم and، يعني خذ هذا العمود مع هذا العمود سوي لهم and يبقى ده الدكتور الشرير. يبقى انا لازم بكتب كده نفي P and نفي Q. الدكتور الشرير مجرد ما يظهر بس واحدة false هيعطي false، وهنا ظهر واحدة false هيعطي false، هنا في ظهر واحدة false تعطي false. الأخيرة الوحيدة هي الاتنين true، فدي الوحيدة اللي هتعطي true. ركز بقى هنا حصل ايه؟ 3 false واحدة true، 3 false واحدة true. إذن الاتنين متكافئين باستخدام التروث تيبل. طيب يلا بينا. هنا برضو بيقولك show that ان P
بعدين imply. مين الامبلاي ده؟ السهم ده كان بيعمل ايه؟ ده قاعدة تف، خلي بالك. and نفي P or Q are logically equivalent. خلي بالك انت لازم تحفظ لي دول لازم تحفظهم، لازم كده. خلاص، يبقى دي قوانين هتستخدمها بعد كده ان شاء الله. طيب هنا بيقول لك ان السهم ده، ان السهم بيتفك بنفي الاول or التاني، نفي الاول or التاني بيتفك كده. خلاص. طيب يبقى تعالى نشوف هل الكلام ده فعلا صح، وهل هم فعلا متكافئين ولا لا. طيب تعالى نحل الاولانيه. P implies Q، دي بتتحل ازاي؟ ماشي، هو هنا ركز في الاولانيه، بس احنا هنحل دي الاول. خلاص. هنا P implies Q، دي بتتحل، دي قاعده تف، صح؟ قاعده تف. لو الاولى true والتانيه false هتعطي true، هتعطي false. دي الحاله الوحيده اللي بتعطي false. طيب يلا بينا نشوف. هنا true وtrue، true وtrue هتعطي ايه؟ هتعطي true. طيب بعد كده TF true بعدين false، دي قاعده تف، دي الوحيده اللي تعطي false. طيب ممتاز. بعد كده false وtrue، هل دي تف؟ لا، خلي بالك دي false بعدها true، فدي هتعطيني true. طيب جميل. false برضه هتعطيني true. طيب ممتاز. بعد كده انا خلصت، حليت الجزء ده. هروح بقى احل الجزء التاني اللي هو نفي P or Q، نفي P or Q. يبقى لازم احل الجزء الاول اللي فيه نفي لوحده ده الاول، لازم احل ده الاول. طيب نفي P هتنفي مين؟ هنفي هذا العمود. خلاص. الترو هتصير فولس، والترو هتصير فولس، والفولس هتصير ترو، والفولس هتصير هنا ترو. كده انا نفيته. بعدها قال لي خد الاتنين دول اعمل لهم اور. هما مين؟ نفي البي اللي انت اوجدته مع الكيو. فين الكيو؟ اهو. يبقى انت لازم تحدد العمود اللي انت هتستخدمه. وانس ان انت حددت العمودين صح، فانت الباقي ان شاء الله هيصير صح معاك. فانا هشتغل على العمودين دول، هعمل لهم ايه؟ في النص هنا حط لي اور ده الدكتور الطيب، مجرد ظهور ترو هيعطي ترو. هنا ظهرت واحده ترو فهتعطي هنا ترو. هنا فولس وفولس، لا والله انت ما عملتش اي حاجه فيعطيك فولس. طيب هنا ترو هتعطي ترو. طب وهنا ترو فولس وترو هتعطي ترو. ليه؟ لان ده الدكتور الطيب. طيب كده هلاحظ ايه؟ هلاحظ ان هذا العمود بيساوي هذا العمود، ترو فولس ترو ترو، ترو فولس ترو ترو. اذا هما الاثنين دول logically equivalent، الاثنين متكافئين. عندنا هنا مثال رقم 4 موجود هنا في السلايدات. بيقول لي show that in P or بعدين Q and R. يبقى دي اول حاجة كده حطها كده بين قوسين او بين اي حاجة، علم عليها. خلاص. وكمان الجزء الثاني اللي هو P or Q وبعدين حط لي and P or R. عايزين نثبت ان هما logically equivalent. طيب ده قانون ايه؟ احنا هنا هنثبت قانون ايه؟ هنثبت قانون الديستريبيوتيف. ايه الديستريبيوتيف ده؟ اللي هو التوزيع. يبقى انا عندي قانون توزيع هستخدمه بعد شويه. هتلاحظ ان هنا عندي بي اور بره، بعدين هنا كيو اند الار. خلاص. هعمل ايه؟ وزعت ده هنا ووزعته هنا. خلاص. طيب وهشرحه لك بعد شويه ان شاء الله. طيب يلا بينا نشوف ازاي هثبته. تعالى نثبت مثلا الجزء الاولاني ده الاول وبعدين الجزء الثاني بعديه. طيب هنا عندي ايه؟ عندي اول حاجه كده بسم الله الرحمن الرحيم، عندي 3 حروف P وكيو ار، P وكيو ار. يبقى انا بيكون عندي 8 احتمالات، 1 2 3 4 5 6 7 8. 3 حروف ب8 احتمالات. طيب جميل، حددت ال8. الاولانيه بنمشي 4 بعدين 4، يعني 4 ترو بعدين فولس. اللي بعدها بنمشي 2 2 ترو ترو فولس فولس ترو ترو فولس فولس. اخر واحده ترو فولس ترو فولس ترو فولس. طيب ممتاز. دي كده حفظ ملهاش علاقه بالحل، دي حفظ. لو كتبت واحده فيهم غلط كل الحلول عندك هتكون غلط. طيب ممتاز. بعد كده هلاحظ ايه؟ قلنا اول حاجه بحلها اللي داخل الاقواس. هنا عندي كيو اند ار، كيو اند ار. مين مع مين؟ هنا مع هنا. حدد العمود. يبقى كيو اند ار اول شيء لازم احله. طيب جميل. معمول لهم ايه؟ معمول لهم اند. مين اند؟ هو الدكتور الشرير، مجرد ظهور فولس بيعطي فولس. طيب هنا 2 ترو، ده طيب الحمد لله تعطي ترو. ترو فولس، لا دي تعطي فولس. فولس 2 فولس اصلا من غير ما تكمل، اذا الاثنين هيصيروا فولس. ترو ترو الحمد لله انا كتبت الواجبين. هنا عندي فولس وهنا فولس وهنا فولس، اذا الباقي كله فولس. طيب بعد كده حدد اللي انت خلصته. انا خلصت الجزء ده، هعمل له ايه؟ هعمل له اور مع مين؟ مع البي. خلاص. يبقى انا الجزء اللي انا خلصته هعمل له اور مع البي.
طيب حدد انت هتمشي مع انهي عمود، هتحل انهي عمودين مع بعض. هستخدم هذا العمود مع البي، هعمل لهم اور. مين الاور؟ ده الدكتور الطيب. مجرد ظهور ترو هيعطي ترو، هنا ترو وهنا ترو، اذا هيعطي ترو. هنا ترو، اصلا الاربعه الاولانيين عندي ترو، وفر وقتك واعمل الاربعه الاولانيين برضو ترو. طيب بعد كده الباقيين فولس، فانا هركز هنا. هنا ظهرت واحده ترو فهتعطي هنا ترو، هنا التلاتة فولس، فالباقي للأسف هيكونوا فولس لأن أصلهم أصلا اللي هو أخوه اللي احنا بنعمل معاه برضو فولس. طيب كده أنا خلصت. تمام، يبقى أنا كده أنا خلصت العمود ده وعلم عليه كده عشان أكون عارف إن أنا هستخدمه. طيب هنروح للجزء التاني اللي أنا عايز أثبته. هنا عندي قوسين، القوس الأول P or Q، القوس التاني P or R. يبقى لازم تحل القوس الأول ده الأول وبعدين أحل القوس التاني. يلا بينا. هبدأ انهي قوس؟ هبدأ بالقوس الاولاني P or Q اهو P or Q. حدد العمود اللي انت هتستخدمه، هستخدم مين مع مين؟ ال P or ال Q دول مع بعض. هعمل لهم ايه يا عم؟ هعمل لهم اور. يعني ايه اور؟ يعني الدكتور الطيب اهو. حط لنفسك كده نقطتين عشان تعرف هو بيضحك ولا بيعيط ولا شرير. خلاص طيب يلا بينا. هنا هنعمل اور 2 true اذا هتعطي true، 2 true اذا هتعطي true. اصلا من غير يعني ما تتعبش نفسك، الاربعه الاولانيين دول ترو، يبقى اول اربعه برضو ترو. طيب جميل. بعد كده الاربعه التانيين فولس، فعلى حسب بقى هل دي ترو؟ عندي 2 ترو اهم، فهنا هتصير 2 ترو. طيب الاتنين التانيين فولس، فولس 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 فولس، اذا الاخرانيين الاخرانيين هيصيروا فولس. طيب ممتاز. بعد كده هاخد البي اعمل لها اور مع الار. ركز بقى، مين مع مين؟ البي مع الار، بي مع ار. طيب هعمل لهم ايه؟ هعمل لهم اور. طيب جميل، نفس الكلام، اول اربعة ترو اذا اول اربعة عندي هنا ترو. ده حل الاختبار. عشان الاختبار طبعا بيكون مطلوب منك ان انت تحل بسرعة. خلاص، فهنا في حاجات بتسهل، اول اربعة ترو وانا بعمل اور اذا اول اربعة ترو. خلاص طيب بعد كده الاربعة التانيين فولس، فعلى حسب الار، لو الار ترو هتعطي ترو، لو الار فولس هتعطي فولس. اهي الار هنا ترو فتعطي هنا ترو، الار فولس هتعطي فولس، هنا الار ترو تعطي ترو، الار فولس هتعطي هنا فولس. طيب كده انا خلصت؟ لا خلي بالك انت مخلصتش، انت خلصت ده وده، باقي في النص ان انت تعملهم اند. مين مع مين؟ هذا العمود مع هذا، هتعمل لهم ايه؟ هعمل لهم اند. طيب يعني ايه اند؟ حط له كده نقطتين عشان تشوف هو شرير ولا طيب. يعني واضح جدا ان هو ايه؟ شرير. طيب لازم الاتنين ترو، هنا ترو ترو وهنا ترو ترو وهنا ترو ترو وهنا ترو ترو وهنا ترو ترو. يبقى اول كام؟ 1 2 3 4 5، اول 5 عندك ترو، الحمد لله. هنا عندي فولس، ترو فولس تعطي فولس، هنا الاتنين فولس اصلا من غير ما تكمل هتعطي فولس. هلاحظ ايه؟ هلاحظ ان هذا العمود بيكافئ هذا العمود، اذا الاتنين بنقول عليهم equivalence. كده احنا خلصنا اللي انا اثبت ان هما logically باستخدام التروث تيبل. هنا هنبدأ نستخدم ايه؟ القوانين. طيب هنا القوانين المهمة، يعني هنا كده المهم، وهنا عندي كل القوانين. يلا بينا نبدأ ان احنا نشرحها. طيب اول حاجة P and true، P and true هتعطي ايه؟ هتعطي B. يعني ايه؟ يعني البي لما اعمل لها and true على حسب قيمة الترو، يعني انا لسه شرحالك على حسب قيمة الترو، سوري على حسب قيمة البي. لو البي بترو هتصير هنا ترو وترو هتعطي ترو. طب لو البي بفولس يبقى فولس وترو هتعطي ترو، سوري هتعطي فولس. فعلى حسب، طالما انا هنا عندي and، على حسب قيمة البي هتكون الإجابة. يبقى هو ده معنى، سوري هو ده معنى ان P and true بتعطي true. خلاص طيب P or الفولس هتكون ايه؟ هتكون P برضو. ليه؟ لان هنا انا عندي فولس، صح؟ انا عندي فولس. طيب جميل، وفي النص عندي ايه؟ عندي or. طيب الاور دي الدكتور الطيب، لو هنا true فهتصير هنا true وفولس هتعطي true، صح؟ طب لو هنا فولس، لو P فولس هتصير فولس وفولس هتعطي فولس. فعلى حسب قيمة البي، لو البي بترو هتعطي ترو، لو البي فولس هتعطي فولس. اذا عشان كده قلنا ان هي بتعطي بي. طيب بعد كده هنا بي اور تي. هنا بقى الدكتور الطيب اهو عنده ترو، مجرد ظهور الترو هيعطي ترو. خلاص يبقى هنا بي اند ترو هتعطي ترو. طيب بعد كده البي اند الفولس، ده الدكتور الشرير. والله هو انت جبت فولس صح، واحده عملت لي واحده فولس. والله شوف بقى، لو البي لو انت كتبت الواجب
مش هعطيك درجة، مش هعطيك. لو انت ما كتبتش الواجب برضو مش هعطيك. اذا هنا على حسب برضو البي اند الفولس. الفولس هي اللي بتكسب في الاند لان هي شريرة، بس البي الترو بتكسب مع مين؟ مع الاور. طيب خلاص كده لو انت فاهمها خلاص هتحفظها. طيب اي حاجة اور نفسها بتعطي نفسها، اي حاجة اور نفسها بتعطي نفسها، يبقى هنا بي اور بي تعطي بي. طب اي حاجة اند نفسها بتعطي نفسها، اي حاجة اند نفسها بتعطي نفسها. كده القانونين دول سهلين. طيب جميل. نفي النفي بتصير اثبات، نفي النفي اهو، نفي بعدها نفي بتصير اثبات. طيب ممتاز، حفظناها خلاص. اظن كده لحد دلوقتي الحمد لله مفيش مشكلة. طيب بعد كده P or Q هي Q or P، يبقى دي بنسميها commutative law. يعني ايه commutative law؟ يعني قانون التبادل، اقدر ان انا ابدل. خلاص امتى؟ مع الاور والاند اقدر ابدل، هات الاول التاني والتاني الاول، لحد هنا مفيش مشكلة. بعد كده هنا بقى ركز معايا الاسوشيتيف لوز. ايه الاسوشيتيف لوز ده؟ هو قانون اولا بيكون عندك 3 احداث P Q و R، P or Q أو P Q R. طيب جميل، ركز علشان تفكر، عشان تعرف الفرق بين الاسوشيتيف لو والديستريبيوتيف رو. خلاص ايه الفرق ما بينهم؟ هنا انت عندك كل العلامات واحدة، هنا or وهنا or، هنا and وهنا and، العلامات اللي عندي في السؤال بتكون كلها واحدة. فهنا بنستخدم الاسوشيتيف. يعني ايه الاسوشيتيف؟ يعني تقدر تاخد كل اتنين مع بعض. يعني هنا P اور انا الاتنين دول مع بعض في قوس صح؟ لا، دي هتغضب عليها وهتقول له بص انا هسيبك الكيو، هتسيب البي وهتروح مع الار اهي، هتسيب البي وهتروح مع الار، راحت صاحبة الار. خلاص، بس بشرط، ايه الشرط؟ ان هنا تكون نفس العلامة، نفس العلامة عشان تقدر ان هي تصاحبها. طيب نفس الكلام هنا، هنا بي اند بقى الكيو. خلاص البي مصاحبة كيو اهو، الاتنين مع بعض معمول اند مع الار، والاتنين دول صحاب الار. ايه اللي هيحصل؟ البي هتسيب الكيو، البي هتسيب الكيو. خلاص، فالكيو هتروح لمين؟ الكيو هتروح مع الار. تمام كده اتفهمت؟ حطيتهم كده في نفس القوس، يبقى ده اسمه ايه؟ اسمه الاسوشيتيف لو. طيب جميل كده فهمتها. عشان تفهم بقى الفرق بين الديستريبيوتيف. طيب ايه الفرق بقى بين الاسوشيتيف وبين الديستريبيوتيف؟ الديستريبيوتيف معناها التوزيع. ايه التوزيع ده؟ التوزيع بيكون، لاحظ معايا بقى، هنا العلامات مختلفة، واحدة اور وواحدة اند، وهنا اند بره والاور جوه، يبقى دي خاصية التوزيع. التوزيع هنا بيكون العلامات مختلفة. طب ايه اللي بيحصل فيها؟ ركز معايا، هنا بي اور، بعدين هنا كيو اند الار. ايه اللي بيحصل؟ اللي جوه ده عايز يلعب معاهم، عايز يصاحبهم، سوري اللي بره عايز يصاحبهم. فبنعمل ايه؟ هقول له ماشي، ببدأ ان انا اوزعه. هاخد البي بعلامتها، البي بعلامتها عشان في ناس بتتلخبط، مرة مع كيو. خلاص، والبي بعلامتها، البي بعلامتها اهي، مرة مع الار. خلاص، حط ده داخل قوسين وده داخل قوسين. طب وفي النص هعمل ايه؟ الاند دي وهترميها، هحطها في النص. حلو جميل. اللي ما فهمش دي يفهم التانية. هنا انا عندي، تعالى نفهم التانية. عندك ايه هنا في السؤال التاني؟ عندي بي وهنا and وهنا q or الار، عشان هنستخدمها كتير في الأسئلة. هنا يا ترى هستخدم الاسوشيتيف لوز ولا الديستريبيوتيف اللي هو التوزيع؟ هشوف العلامات متشابهة ولا مختلفة؟ لا مختلفة، هنا 8 وهنا 7. يبقى انا هستخدم خاصية التوزيع. هوزع ازاي؟ البي بعلامتها اهو، البي بعلامتها مرة مع كيو اهي، والبي بعلامتها مرة مع الار. حط داخل قوس وده داخل قوس. في النص احط مين؟ حط الاور اهي، اللي في العلامة اللي في النص دي حطها هنا في النص برضه. كده اظن الحمد لله وصلت وسهلة بسيطة. طيب هنا بعد كده عندي قانون دي مورجانز خدناه، اللي هو وزع غير وزع غير وزع غير، مش محتاجة ان انا اعيده مرة تانية. طيب بعد كده هنا عندي قانون، هنا بي اور، وبعد كده عندي حدثين بي اند، يبقى ده بيكافئ مين؟ ده بيكافئ البي. خلاص، يبقى البي هي اللي هتكسب، اللي بره ده هو اللي هيكسب، اللي بره هو اللي هيكسب اهو، بس بشرط برضو ايه؟ العلامتين مختلفين. يبقى العلامة اللي هنا مختلفة عن اللي هنا، والحدث اللي انا بدأت بيه هو اللي هبدأ بيه. هنا بي وهنا بي، والعلامتين مختلفين، اذا الإجابة على طول بي. نفسها هنا بالظبط برضو الإجابة على طول بي. طيب بعد كده هنا النيجيشن لوز، بي
or نفي البي، اي حاجة or نفسها او سوري اي حاجة or نفي نفسها بتاعتي true، اي حاجة and نفي نفسها بتاعتي false. طيب جميل كده، القوانين يا رب تكون وضحت وسهلة. هنا بقى القوانين الخاصة بقى بمين؟ بالconditional statements. أهم واحدة هي أول اتنين. خلاص، أول اتنين هما أهم اتنين. هنا قلنا السهم بنفكه ازاي؟ or الأول نفي الأول or التاني، نفي الأول or التاني. أي سهم بشوفه بفكه ازاي؟ نفي الأول or التاني. أنا دايما بحفظها لكم كده، نفي الأول or التاني. طيب هنا انا السهم ده دايما في المسائل مش بنحب يكون عندي اسهم، مش بحبها خالص، فاحنا بنشيلها ونحط هنا نفي الاول اور التاني. طيب هنا السهم برضو بقدر ان انا اعمل له ايه؟ ببدل وانفي. دي اسمها ايه؟ دي اسمها الانفرس. ببدل، جبت كيو الاول خلاص، بعد كده البي ونفيتهم. يعني ايه نفيتهم؟ يعني نفي هو اللي يعني خلاص، يبقى دي بنسميها ايه؟ بنسميها الانفرس. المفروض ان انتوا درستوها قبل كده في اسس الرياضيات، ما علينا، المهم يعني تكون حافظها. طيب الاول اور التاني ده بيساوي ايه؟ نفي الاول بعدين احط سهم وبعدين التاني. هي دي اهم قوانين بالنسبه لي، الباقي يعني مش مهم قوي. خلاص. طيب بعد كده هنا لو عندي باي كونديشنال، دي مهمه بقى. خلاص، الباي كونديشنال بفكها ازاي؟ اول حاجه بفكها لسهم واحد، بي مع سهم مع كيو، بعدين بدل وحط سهم. خلاص، يبقى هنا البي هفكها بي واحط سهم مع كيو، بدل. يعني ازاي ابدل؟ يعني ايه؟ اهو بي كيو مع البي، جبت مره دي الاولانيه وبعدين بدلتهم. بس كده؟ لا مش بس كده، بعدين حط في النص الاند بس. بس خلاص. او نفي الاول بعدين باي كونديشن مع نفي التاني. ده قانون برضو ممكن يطلب منك ان انت تثبته. طيب بعد كده بيساوي ايه؟ بيساوي هنا الاول اند التاني اور نفيهم. الاول اند التاني اور نفيهم، وده قانون مهم. الاول اند التاني اور نفيهم، ده بس نفيهم ايه؟ برضو بالاند. طيب ممتاز. بعد كده سؤال زي ده ممكن يجيلك في الاختيارات. هنا حاطط لي نفي بقى، نفي بره خالص، بي وبعدين حاطط لي هنا باي كونديشنال مع الكيو. طيب دي بتتفك ازاي؟ هنزل الاول بعدين السهمين بحط، بعدين احط ايه؟ النفي التاني. يبقى هنا كاني وزعت النفي على الاثنين. فالاولانيه مش هتاخد نفي، ولكن النفي هيجي مع مين؟ النفي هيجي مع التاني. كده القوانين ان شاء الله تكون خدناها كلها. هنبدأ نشوف المسائل. هنا عندي مثال رقم 5 بيقول لي use دي مورجان's law to express the negation. استخدم قوانين مورجان عشان تعبر عن نفي الجملة الأولانية دي. خلاص، والجملة التانية. طب الجملة الأولانية بتقول لي Miguel has a cell phone and he has a laptop computer. طيب هنا الجملة فيها ايه؟ ركز كده، فيها and صح؟ طب لما انا استخدم نفي، خلاص، يبقى الجملة الأولانية إن ميجويل هاز سيلفون. طيب يبقى الجملة الأولانية أهي and عنده إيه؟ عنده لابتوب. طيب يبقى الجملة الأولانية هنسميها P والجملة التانية هنسميها Q، يبقى P and Q. طيب عايزة أنفيها، خلاص، يبقى أنا هنفي الجملتين صح؟ يبقى لما أنفي هيحصل إيه؟ باستخدام قاعدة مورجان هبدل صح؟ هوزع وغير، وزع غير. يبقى أنا هوزع النفي هنا، يبقى نفي البي اور نفي كيو. الاند اتحولت لي اور، وبعدين انفي وانفي. طيب ممتاز. يبقى الجملة الأولانية إن ميجويل doesn't have a cell phone، يعني مش معاه سيلفون، وبعدين الاند هشيل كلمة اند اللي عندي هنا واحط مكانها اور. هيك هنفي الجملة التانية بقى، he doesn't have a laptop، هو مش عنده لابتوب. يبقى احنا كده استخدمنا قاعدة مورجان. لما باجي هنفي الجملتين هشيل الاور هشيل الاند واحط مكانها اور. طب لو انا عندي اور هشيلها واحط مكانها ايه؟ هكتب مكانها هنا اند. طيب دي كده ممكن يجيلك سؤال بسيط مثلا، والاسئله المهمه هي اللي جايه ان شاء الله. اول مثال عندنا هنا بيقول اثبت او show that، يعني وضح ان نفي وبعدين هنا P بعدين implies Q and P and نفي Q are logically equivalent، ولكن مش باستخدام التروث تيبل. هنا مش هستخدم التروث تيبل، هيقولك كده using الفورمولاز او using اللوز، القوانين. طيب يلا بينا نشوف هنعمل ايه. عايزه اثبت ده، خلاص، اثبته ازاي؟ اول حاجه هنا انا عندي نفي
صح؟ وبعدين عندي سهم، قلت مش بنكره الأسهم جدا في الإثباتات، يبقى أنا هسيب السهم زي ما هو، يبقى أنا هستخدم دلوقتي، هشتغل على مين؟ على الليفت سايد، يبقى هنا كده عندي الليفت سايد. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هبدأ اشوف هنا عندي نفي، صح؟ مش هقدر اعمل اي حاجة في النفي غير لما اتخلص من السهم. السهم بتخلص منه ازاي؟ قلنا هو نفي الاول اور التاني. طيب جميل. بعد كده طالما عندك نفي بره لازم يتوزع، طب بوزعه ازاي؟ وزع غير، اذا اصبح هنا عندي نفي وبعدين نفي البي، كده انا وزعت خلاص. بعدين غير العلامة اخليها and، وبعدين الكيو اخليها نفي كيو. طيب بعد كده هلاحظ هنا ان انا عندي نفي النفي، نفي النفي قلنا بتصير اثبات، يبقى دي بي and نفي كيو. ايه ده؟ فعلا احنا وصلنا للي هو مطلوب اثباته، فاحنا كده خلاص خلصتها. السؤال التاني، والسؤال ده مهم جدا، بيقولك show that ان الجملة دي والجملة دي are logically equivalent، عايزين نثبت ان هما متكافئين by developing a series of logical equivalences. طيب يبقى باستخدام التروث تيبل؟ لا مش باستخدام التروث تيبل، انما باستخدام مين؟ باستخدام القوانين. طيب هبدأ بمين؟ اكيد هنبدأ بالجزء الشمال، يبقى انا هقول له كده left hand side، هبدأ بالجزء الشمال. طيب هلاحظ ايه؟ عندي نفي، هل عندك اسهم؟ ما عنديش اسهم، يبقى انا كده مش هتخلص من الاسهم الحمد لله. هبدا ان انا اوزع على الاول والتاني. هوزع ازاي؟ في ناس دلوقتي هتتلخبط، حدد مين الاول ومين التاني. ده بالنسبه لي البي هي الاول، والقوس ده كله هو التاني، يبقى ده رقم واحد، اكتب لنفسك كده، والقوس هو رقم اتنين. طيب يبقى انا كده سوري اتمسحت ليفت هاند سايد، يبقى هنا نفي هوزع، يبقى انا هتصير هنا نفي البي، والاور دي هي اللي هتتغير، وبعدين نفي، احط نفي مين التاني؟ التاني هو القوس ده كله، يبقى هنا نفي بي اند كيو. في ناس بتتلخبط في الكتابة. طيب كده هل انا هقدر اشتغل هنا؟ لا، هنزله زي ما هو، اذا نفي البي اهو اند النفي ده هعمل فيه ايه؟ هبدأ ان انا هوزعه. طيب نفي، يبقى هنا نفي وبعدين نفي تاني البي. طيب بعد كده الاند بتتحول لأور، الكيو هتتنفى، يبقى اذا هنا عندي نفي كيو. طيب ممتاز. بعد كده هنا هيصير عندي معناليش دعوة خالص بنفي البي اند، خلاص، ودي كده خليها داخل قوسين. طيب يلا بينا نبدأ نشتغل على ده. نفي هتصير ايه؟ هتصير اثبات. طيب هنا اور وهنا عندي نفي كيو. هل انا وصلت للجزء التاني؟ لا ما وصلتش للجزء التاني. هبدأ أشوف يا ترى ممكن أستخدم إيه من القوانين اللي عندي. هلاحظ هنا العلامات مالها، هنا and وهنا or، صح؟ العلامات مختلفة، يبقى أنا هستخدم إيه؟ هستخدم التوزيع. طب يلا بينا نوزع. قلنا بنوزع إزاي؟ الأول بعلامته مرة مع الأولاني اللي هنا ومرة مع التاني اللي هنا، يبقى هتيجي مرة مع البي ومرة مع نفي كيو. وخلي بالك انا بكتب بالراحة اهو عشان محدش يتلخبط. طيب بعد كده الاور دي ارميها فين؟ هترميها هنا في النص. طيب ممتاز. بعد كده هعمل ايه؟ هتبدأ بقى تشوف هتختصر مين مع مين. هنا عندك نفي بي and بي، اي حاجة نفي نفسها تعطي ايه؟ تعطي فولس، انا حفظتها لك، اي حاجة نفي نفسها بتعطي فولس. طيب يبقى هنا نفي بي and البي، يبقى دي هتعطي فولس. طيب هنا الاور هنزلها، هنا نفي بي ونفي كيو، نزلها زي ما هي، نفي البي ونفي الكيو. طيب الفولس لما يكون معمول لها ايه؟ هنا الفولس بعدها علامة السبعة اللي هي الاور، مع اي حاجة بتساوي الحاجة. الفولس مع نفي اي حاجة بتساوي الحاجة، يعني دي كده كأنها مش موجودة، كأني كنسلتها خلاص. طيب يلا اذا الاجابة بتساوي كام؟ نفي البي and نفي الكيو، وهو المطلوب اثباته هنا اهو. هنا مثال بيقول لي show that ان كل ده is tautology، من غير ما اقراه اصلا، من غير ما اقراه، هو طالب مني ايه؟ بيقول لي اثبت ان الجملة دي tautology. يعني ايه tautology؟ يعني بعد ما بخلص الاثبات تطلع لي true، ولكن مش باستخدام التروث تيبل. طيب يلا بينا نشوف هنعمل ايه. هنا عندي P and Q، بعدين سهم، بعدين حط لي P or Q.
قلت اول حاجة في اي اثبات لازم تخلص من السهم. طيب السهم بتخلص منه ازاي؟ نفي الاول. مين الاول؟ هو القوس ده، يبقى انا هنفيه. نفي الاول P and Q، هو ده بالنسبة لي الاول. بعدين بشيل السهم واحط مكانه or. التاني، مين التاني؟ القوس ده كله هو التاني، يبقى P or Q. طيب ممتاز. بعد كده تاني حاجة بتخلص منها لو انا عندي نفي بره القوس. تاني حاجة بتخلص منها لو انا عندي نفي بره القوس، اهو نفي بره القوس. وزع، غير. اذا اصبحت هنا نفي P، هنغير العلامة تصير or. نفي التاني كده انا وزعتها، وزعت هنا وزعت هنا. طيب بعد كده هنا عندي علامة الأور هنزلها، وهنا عندي P or Q نزلتها برضو، لأن دي أصلا ما أقدرش إن أنا أتصرف فيها وأعمل لها أي حاجة. طيب بعد كده هفكر بقى، يا ترى هستخدم distributive laws اللي هي قوانين الديستريبيوتيف ولا الاسوشيتيف؟ على حسب. هتلاحظ حاجة، هنا or وهنا or وهنا or، كلها or، فانت تقدر تبدل. يبقى انا هستخدم قوانين اللي هي التبديل. طيب اقدر ابدلهم ازاي؟ شوف مين اخوات يقدر يجوا مع بعض. وهنا يبقى انا هاخد هنا نفي البي، يا سلام، مع البي. ايه رأيك؟ والله تصدقي، يبقى دول انا بحبهم مع بعض. نفي البي اور البي هاخدهم مع بعض. ليه اقدر اخدهم مع بعض؟ لان العلامات كلها اور. طب وحط في النص اور. طيب يا سلام، لو اجيب دول مع بعض ايه المشكلة؟ ما تاخدهم. يبقى هنا عندك نفي الكيو هعمل لها اور مع الكيو. اي حاجة معمول لها اور مع نفي نفسها بتساوي ايه؟ بتساوي true. اي حاجة معمول لها اور مع نفي نفسها، يعني هنا P or نفي البي، الإجابة بتساوي true. طيب والنص true دي الأور دي هنزلها. أي حاجة معمول لها or مع نفي نفسها الإجابة true. طب true تعطي إيه؟ تعطي true. إذا الإجابة في الآخر إيه؟ tautology، لأن هي فعلا في الآخر طلعت true. هنا هنبدأ نحل التمارين. هنا عندك مثال رقم 9 بيقول لك show that each of these conditional statement is tautology by using truth table. كتر خيره قال لك استخدم truth table. أول جملة عندك هنا عندك P and Q بعدين implies مع ال P. طيب عاوزين نثبت ان الجملة دي tautology. قلنا يعني ايه tautology؟ يعني كلها true. قلنا بنبدأ بحل بمين؟ باللي داخل الأقواس. مين اللي داخل الأقواس؟ P and Q. يبقى دي أول حاجة هبدأ أحلها. P and Q قلنا ده الدكتور الشرير. true تعطي true. false من غير ما أكمل، هنا واحدة false وواحدة false، من غير ما أكمل هتعطي false. طيب بعد كده معمول لها imply، سهم كده مع ال P. يبقى هنا P and Q هعمل لها سهم مع ال P. ركز بقى معايا. خلاص قلنا السهم ده معناه قاعدة تف، صح؟ طيب يبقى مين الأول اللي أنا هبدأ بيه هنا؟ مين التاني؟ البي، هو ده رقم 2. يبقى أنا همشي كده، السهم هيمشي كده، يبقى قاعدة تف هدور عليها كده. خلاص كده هو true بعدين true تعطي true. false بعدين true، ركز معايا ببدأ من هنا. false بعدها true تعطي برضه true. false تعطي true. false برضه تعطي true. إذا فعلا الإجابة هنا tautology، لأن كل الإجابات صارت عندي true. طيب هنا P بعدين حطيت لي كده سهم مع P or Q. يبقى أول حاجة لازم أحل اللي داخل أقواس P or Q. هاخد دول مع بعض P و Q معمول لهم or. مين هو الأور؟ هو الدكتور الطيب. true تعطي true false تعطي true. بعدين false true تعطي true. ده false تعطي false. ليه؟ لأن هنا ده الدكتور الطيب، انت عامل الاتنين غلط فلازم يعطيك غلط. بعد كده حطيت لي سهم، يبقى أنا لازم أحل السهم. P معمول لها implies مع P or Q. حدد مين مع مين. أنا هبدأ من هنا وهروح لده، هبدأ من P مع آخر حاجة أنا عملتها. يبقى قاعدة تف هتبدأ من هنا. هنا true تعطي true. هنا true برضو تعطي true. false و true برضو true. false برضو true. إذا الإجابات كلها true، فده معناها إن هي تطل. هنا السؤال التاني برضو هنا عندي نفي P بعدين implies مع P implies مع Q. بالراحة، هنا أول حاجة عندي نفي P لازم أبدأ بيها، لازم أبدأ بنفي P ده أول حاجة. طيب هنفي ال P أهي لازم أنفيها. true false هتصير false true. بعد كده أحل اللي داخل الأقواس P
معمول لها implies مع Q، دول كده مع بعض لازم أبدأ بيهم. يبقى مين مع مين؟ ده مع ده، السهم هيمشي كده، يبقى قاعدة تف هتمشي كده. خلاص، هنا true تعطي true false. هنا قاعدة تف اهي TF، يبقى هي دي اللي هتاخد false. بعد كده هنا false true، لا تعطي true. false تعطي true. طيب بعد كده هاخد نفي ال P اللي انت اوجدته، هعمل له implies مع مين؟ P نفي implies مع Q. يبقى السهم هيمشي كده، حدد العمود اللي انت هتستخدمه. العمود هيمشي كده، العمود ده مع هذا العمود. طيب هسوي لهم ايه؟ هسوي لهم implies. يلا بينا. يبقى هنا false و true اكتبها كده P او نفي P implies مع P implies Q. خلاص انا هكتب الاجابه الاخيره هنا عشان بس المكان. خلاص طيب يلا بينا. هنا false true تعطي true، false تعطي true تعطي true تعطي true. اذا الاجابات كلها true، فدي tautology. طيب جميل. بعد كده السؤال ده حاول ان انت تحل بنفسك قبل ما تشوف الحل. هنا اول حاجه هبدا بيها اللي داخل الاقواس واللي داخل الاقواس. هتحل ده الاول وبعدين ده P and Q، بعدين هحل P implies Q. يلا بينا. true تعطي true. ليه؟ لان ده and ده الدكتور الشرير. true false تعطي false تعطي false. طيب بعد كده الامبلايز P مع Q قاعدة تف true تعطي true اهي TF تف تعطي الوحيدة false. هنا الباقيين كلهم هتعطي true. هنا دي هتعطي true وهنا false هتعطي true. طيب ممتاز. ركز بقى، مين اللي السهم هيبدأ من فين؟ السهم هيبدأ من هنا، هيروح كده. خلاص يبقى هدور على قاعدة تف من هنا. السهم اهو هيبدأ كده من هنا ال P and Q، وهنا ال P implies Q هيمشي كده السهم. هنا true تعطي true، يبقى هنا سميها مثلا آخر قاعدة. المفروض تكتب ده هنا لأن أنا مش عندي مكان. خلاص يبقى هنا حط الإجابة الأخيرة true. false تعطي true، false و true تعطي true، false و true تعطي true. حد هيقول لي ما انت عندي تف اهو. لا خلي بالك احنا بنمشي كده، السهم من الشمال لليمين لأن ده هو ده رقم 1 بالنسبة لي. هنا السؤال عايزين برضو نثبت ان هي tautology. هنا عندي نفي P implies Q بعدين implies مع ال P. واحدة يلا هنحل. قلنا متفقين نحل مين اللي داخل الأقواس الأول. يبقى هنا P implies ال Q، أول حاجة هبدأ بيها P مع Q. B هي رقم 1 و Q هي رقم 2. إذا أنا همشي كده true تعطي true false هي قاعدة TF الوحيدة اللي تعطي false true تعطي true، false تعطي true. طيب بعد كده قال لي نفيها بقى، يبقى أنا هروح أنفي اللي أنا أوجدته ده اللي هو P implies Q. يلا ننفيها. true هتصير false، الفولس هتصير true هتصير false. طيب بعد كده عايز أعمل لهم implies مع ال P. ركز بقى عشان ما تتلخبطش، الناس هنا بتيجي هنا وتتلخبط. دي هتكون بالنسبة لي رقم 1 وال P هي رقم 2. هنا رقم 1 وهنا رقم 2، يعني هبدأ من هنا false و true. طيب نكتب كده، يبقى أنا هعمل نفي ال P implies مع Q، دي هعملها implies مع ال P. حط الإجابة الأخيرة هنا. طيب يلا بينا. أول حاجة هناخد مين؟ false و true تعطي true و true تعطي true. هنا false وانت مغمض كده هتعطي true. طالما الأولى true وأنا مغمض هتعطي true في ال implies. إذا كلهم true، إذا هي tautology. طيب يلا بينا. هنا حاول برضو تحل بنفسك. هنا نفي P implies مع Q. أول حاجة حل أول قوس هو هنا بالظبط. خلاص يبقى هنا نفي ال P مش هعيدها مرة تانية مع Q، مش هعيدها مرة تانية، هاخد دي كده copy لأن هي نفسها بالظبط. يعني بتعطي هنا false true false. هنا بيقول لي بقى implies مع نفي Q. إذا أنا لازم أول حاجة أوجد نفي Q، لازم بداية أوجد نفي Q. هذا العمود هو اللي هنفيه. true false هتصير false true كده أنا نفيته. طيب قال لي اعمل إيه؟ حط لي السهم. يعني إيه السهم؟ يعني implies مين مع مين؟ آخر حاجة أنا وجدتها ده مع ده، يعني السهم هيمشي كده. خلاص السهم هيمشي كده. يلا بينا. false وانت مغمض هتعطي ايه؟ false هتعطي true. خلاص يبقى قلنا مغمض هتعطي true. طالما انت بدأت بفولس
هنا بادئ بفولس وهنا بادئ بفولس، برضو هتعطي هنا true. خلاص، يبقى في الامبلايز وانا مغمض الاولى بفولس، اذا هتعطي فولس على طول. طب هنا true برضو هتعطي true، اذا هي tautology. وكده نكون خلصنا اول درس، الحمد لله.